السلام عليكم طلاب، كل عام وانتم بخير، يا رب صحة وسلامة إن شاء الله. عيد الله إن شاء الله نحن مخلصين من هاي الأزمة ونرجع لحياتنا الطبيعية. اليوم عندنا إن شاء الله المحاضرة الأخيرة بالنسبة للترجمة. هاي المحاضرة راح أعطيكم بس فقط السورس والتارجت لانجوج بيها. طلاب بس انتبهوا علي، السورس والتارجت لانجوج، البيسز اوف ترانسليشن، وعندنا مينينج اند ترانسليشن، بس هذولا. تمام، بس هذولا اللي راح أعطيكم هي. أما بالنسبة اللي عندنا qualification of a translator، هذه أنتم لازم تحفظوها، مهمة جدا جدا. qualification of a translator. إذا نجي على the source language and the target language, what do we mean by these terms؟ شنو نعني بهاي المصطلحات؟ وسبق وأنا يمكن أعطيتكم يمكن شنو هو source language أو target language. فنجي the language of the original is termed as the source language، يعني اللغة تبع اللغة الأصلية ممكن تسمى لغة المصدر source language. تمام. أما and the language into which a text is translated is called the target language. أما اللغة التي يترجم إليها النص أو لغة الهدف أو النص خلينا نقول المستهدف، اللي هو أشنو target language، لغة الهدف. فكمثال إن شاء الله راح ناخذ in the following example Arabic is the source language and English is the target language. يعني بهاي الحالة راح يكون النص العربي هو النص المصدر أو النص الأصلي، واللغة الإنجليزية أو النص الإنجليزي راح يكون لغة الهدف أو اللغة المترجم إليها. فهو على تلك الشجرة طير جميل، على تلك الشجرة طير جميل. This sentence is the source text أو the source sentence. أما نجي على التارجت sentence، الترجمة مالته لغة الهدف، اللي هي there is a beautiful bird on that tree. there is a beautiful bird on that tree. تمام. فيجي ايش يقول لك similarly we may use the term source language for one، مثل ما قلت لكم انه source language نستخدمها للغة العربية مثل ما اخذناها لانه هي اللغة الاصلية او اللغة الاولى اللي ترجمنا عليها، والتارجت language اللي هي استخدمناها لرقم 2. So the terms source and target will be used attributively in source culture and target culture. بمعنى أنه نحن راح نستخدم مصطلح السورس للجملة رقم 1 وتارجت للجملة رقم 2، وبكلا الحالتين السورس والتارجت هنا إيش راح نستخدمهم بشكل وصفي، سواء السورس سنتنس للسورس كلتشر للثقافة اللغة الأصلية، والتارجت التارجت سنتنس للتارجت ايش اسمه التارجت كلتشر أو اللغة المستهدفة. تمام. فهنا راح تعتمد على شكل وصفي للثقافة، تعتمد على الثقافة، يعني نحن عندنا اختلاف ثقافات، هاي لازم كلها نحطها بنظر الاعتبار. تمام. مثل ما قلت لكم، يمكن قلت لكم بالمحاضرة السابقة انه الأول البومة بالنسبة لنا مصدر شؤم، بالنسبة لهم يعني مصدر للحكمة wisdom. تمام. As for the basis of translation, ايش يقول لك بيه؟ Nearly all kinds of translation are based on equivalence. Nearly all kinds of translation are based on equivalence between the source language أو source text and the target text. يعني كل أنواع الترجمة تعتمد على الايكوفالنس. الايكوفالنس اشنو؟ اللي هو إيجاد المكافأة، يعني الكلمة اللي بيها المعنى الأقرب للجملة. depending upon the context، تعتمد على السياق. عندك انت كلمة مثلا تحمل عدة معاني، بس حسب النص، مثلا بعض النص معناها شيء، المعنى الثاني يجي بغير نص، فهي depending upon the equivalence based on the equivalence between the source text and the target text. فهنا اللي راح يقول لك هو انه مثل ما قلت لك انه التراجم كلها تعتمد، انواع التراجم بمختلف انواعها، سواء كانت أدبية، صحفية، علمية، scientific، literary، أيا كانت، تعتمد كلها على إيجاد المكافئ بين النص الأصلي والنص المترجم. ف there is no anonymous agreement on the nature of translation equivalent. لحد الآن ماكو اتفاق مجمع عليه أو متفق عليه بخصوص طبيعة ترجمة المكافئ. يعني هذا إنه أنا مثلا لقيت المكافئ المعين، أنا أترجمه شيء، أنت مقابلي كمترجم ترجمه غير شيء. تمام. يكمل يقول لك it is sufficient here to stress it's important. يعني يقول لك it is enough
to stress to concentrate on its important. لازم نركز على أهمية equivalence، أهمية المكافأة. Note the use of nearly in the first sentence of this section. This is because some of the modern theories of translation, namely deconstruction. فهنا ايش راح يقول لك بعدي؟ انه انت راح تلاحظ كلمة nearly اللي جت ببداية الكلام او بداية الموضوع اللي استخدمناها، لان بعض النظريات الحديثة والمسمى deconstruction اللي خلينا نقول مثل كشرح، انه اذا تبحث عن معناها بالقاموس يقول لك deconstruction شنو هي؟ a method of critical analysis of philosophical and literary language that emphasizes internal working of language and conceptual system, the relational equality of meaning. راح أعيد لكم هي deconstruction اللي هي is a method of critical analysis of philosophical and literary language that emphasizes internal work of language and conceptual systems and relational equality of meaning. تمام طلاب؟ راح أعيد المرة الأخيرة حتى تكون واضحة لأنه هاي ما مكتوبة عندكم. A method of critical analysis of philosophical and literary language that emphasizes internal working of language and conceptual systems, the relational equality of meaning. فهاي النظريات اللي هي تحت مسمى deconstruction أشبهها have rejected the idea of equivalence between the source text and the target text. يعني هاي النظريات إيش عملت؟ رفضت فكرة المكافأة بين النص الأصلي ونص الهدف أو اللغة المترجم إليها. أما بالنسبة للإيكوفالنس، الإيكوفالنس اللي هو نحن هاي صار عن نحكي عليه. شنو هو الإيكوفالنس؟ الإيكوفالنس اللي هو المكافئ. إيش يقول لك تعريفه؟ Equivalence is considered essential for translation، يعني يعتبر جدا مهم أو أساسي أو رئيسي بالنسبة لعملية الترجمة. يعتبر المكافئ شيء أساسي بالنسبة لعملية الترجمة. تمام؟ يكمل يقولك for a text to be considered a translation of another it must be equivalent in one way or another to the original. يعني أي نص أنت تترجمه لنص آخر لازم يكون قريب للمعنى مال النص الأصلي، أو بشكل آخر يكون مقارب. ما أني أجيب شيء وأنت مثلا ترجم لي غير شيء معين. تمام؟ Otherwise it will not qualify as translated text. أما في حالة أنت مثلا أنا أنطيك جملة معينة وأنت ترجم لي هي بمعنى لا يمت بصلة نهائيا للمعنى الأصلي، فهذا أشنو ما مؤهل، أو خلينا نقول أصلا ما يعتبر مكافئ أو جدير أنه هذا نعتبره كترجمة للنص الأصلي. فيختم لك إيش يختم لك؟ يقول لك the most common but not only basis of equivalence is meaning. المعنى أهم شيء، أحد أكثر أساسيات أو ركائز المكافئ بالترجمة اللي هو المعنى، المينينج. سيمانتك، أنتم إذا ما مرت عليكم كلمة سيمانتك is the study of meaning. Semantic is the study of meaning. فيقول لك the most common but not only basis of equivalence is the meaning. تمام؟ The translated text is said to be equivalent to the source text. النص المترجم ممكن يقال عنه إنه مكافئ للنص الأصلي. هاي بالنسبة للترجمة، وأخذنا بالنسبة للسورس لانجويج والتارجت لانجويج مع البيسز of translation. بقى عندنا شغلة واحدة، بما إنه نحن أخذنا الإيكوفالنس وعندنا ايش قال لك بالايكوفالنس انه شغله كلش مهمه اللي هو المينينج. فراح اعطيكم نبذه مختصره يمكن سطر او سطرين او 4 سطور حسب هذه، اعطيكم شنو معنى المينينج. meaning and translation. meaning is essential for translation. شفت ايش يقول لك؟ meaning is essential for translation. نفس الايكوفالنس همين اساسي ومهم. but like equivalence it raises many problems. But like equivalence it raises many problems. يعني المعنى هو جزء أساسي أو مهم أو رئيسي للترجمة، ولكن حاله كحال المكافأة فقد أثار العديد من المشكلات. تمام؟ ما اتفقوا عليه. مثل ما بلغتوكم انه اني اترجم هذه الجمله شكل، انت تترجمها غير شكل. انت مثلا ثقافتك امريكي، اني ثقافتي مثلا روسي، اترجمها حسب ما الثقافه المعينه. تمام؟ فايش يقول لك؟ السبيشاليستس seldom agree what meaning is او how many kinds of meaning there are. المتخصصين نادرا ما يوافقون على ماهيه المعنى أو شون ممكن نكون المعنى أو شون ممكن تكون المعاني. ف there is no agreement
on meaning، يعني ما أكو اتفاق كلي على المعنى، كل واحد يترجم حسب ما هو يفهم. فإلى هنا إن شاء الله meaning of translation، بس مجرد أنطيك إنه لازم تحط ببالك إنه المينينج مثل الإكويفالنس. meaning is essential for translation is essential for translation، نفس ما نعتبر equivalence is considered essential for translation. هذا essential وهذا essential تعتمد على الإيجاد المكافئ وإيجاد المعنى الأقرب depending upon the context، تعتمد على السياق. حطوا هذا بالكم، أهم شيء السياق مال الجملة، وتاخذ بنظر الاعتبار culture of this language، culture of the target language and the culture of source language. هاي إن شاء الله خلصنا المحاضرة، بس بقت شغلة واحدة اللي هي مثل ما قلت لكم طلاب، عليكم هاي لازم تحفظون qualification of translator، مؤهلات المترجم أو الشغلات اللي لازم تكون بالمترجم، هاي كلها حفظ. أي شيء إذا ما واضح عليكم قولوا لي وهمين أشرح لكم هي، بس هي واضحة كلش بسيطة، إنه هو لازم be master of the both language source and the target، يعني إيش اسمه، يكون عنده معلومات مطلع كذا. ما قريتوها أني، بس المهم قلت حتى إذا ما عندكم شي عليها أوكي، لأنه هي بسيطة كلش، بس لازم تحفظوها وتحطوها ببالكم لأنه كلش مهمة، احتمال كبير تجيكم بالامتحان. تمام طلاب؟ أي شي ما واضح استقبلوا بالتعليقات. أي سؤال عن المحاضرة، وإن شاء الله بالتوفيق.